أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب يسر ولا تعسر. إخوة الإيمان والإسلام، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لي ولكم. أهلا وسهلا بكم في المجلس الختامي لسماع ألفية ابن مالك في النحو والصرف. وأعتذر منكم اعتذارا كبيرا عن التأخير. يعلم الله يا إخواني، يعني يوم الاثنين هذا مليء مليء جدا عندي. آه، فسامحوني على هذا التأخير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم الإخلاص والقبول والتوفيق والسداد إن شاء الله عز وجل. والآن مع المجلس الختامي لألفية ابن مالك رحمه الله رحمة واسعة، ونفعنا الله بعلومه في الدارين، اللهم آمين. قال الناظم رحمه الله من أول البيت رقم 833 باب التصغير. قال رحمه الله: فعيلا اجعل الثلاثي إذا صغرته نحو كزي في قذا، فعيعل مع فعيعيل لما ساق كجعل جرهم دريهما، وما به لمنتهى الجمع وصل به إلى أمثلة التصغير صل، وجائز تعويض يا قبل الطرف إن كان بعض الاسم فيه من حذف، وحائد عن القياس كل ما خالف في البابين حكما رسما، لتنوي التصغير من قبل عالم تأنيث أو مدته الفتح حتم، كذاك ما مدة أفعال سبق أو مد سكران وما به التحق، وألف التأنيث حيث مد وتاؤه منفصلين عدا، كذا المزيد آخرا للنسب وعجز المضاف والمركب، وهكذا زيادة فعلانا من بعد أربع كزعفرانا، وقدر انفصال ما دل على تسمية أو جمع تصحيح جلا، وألف التأنيث ذو القصر متى زاد على أربعة لن يثبتا، وعند تصغير حبارى خيري بين الحبيرافدي والحبيري، واردد لأصل ثانيا لين انقلب في قيمة صير قويمة تصب، في قيمة صير قويمة تصب، وشذ في عيد عييد وحتم للجمع من زمان تصغير علم، والألف الثاني المزيد يجعل واوا كذا ما الأصل فيه يجهل، وكمل المنقوص في التصغير ما لم يحوي غير التاء ثالثا كما، ومن بترخيم يصغر اكتفى بالأصل كالعطيف يعني المعطفا، واختم بتا التأنيث ما صغرت من مؤنث عار ثلاثي كسن، ما لم يكن بالتاء يرى ذا لبس كشجر وبقر وخمس، وشذ ترك دون لبس وندر لحاق تا فيما ثلاثيا كثر، وصغروا شذوذا الذي التي وذا وصغروا شذوذا التي وذا مع الفروع من هتاوتي. باب النسب. يا أنك يا الكرسي زادوا للنسب، وكل ما تليه كسره وجب، ومثله مما حواه احذف وتا تأنيث أو مدته لا تثبتا، وإن تكن ترضع ذا ثان سكن فقلبها واوا وحذفها حسن، لشبهها الملحق والأصلي ما لها وللأصلي قلب يعتمى، والآلف الجائزة أربعا أزل كذاك يا المنقوص خامسا عزل، والحذف في اليا رابعا أحق من قلب وحتم قلب ثالث يعن، وأولد القلب انفتاحا وفعل وفعل عينه مفتح وفعل. مرة أخرى البيت 861. وأولد القلب انفتاحا وفعل وفعل عينه مفتح وفعل، وقيل في المرمي مرموي واختير في استعماله المرمي، ونحو حي فتح ثانيه يجب واردده واوا إن يكن عنه قلب، وعلم التسمية احذف للنسب ومثل ذات جمع تصحيح وجب، وثالث من نحو طيب حذف
وشذ طائي مقولا بالألف، وفاعلي في فعيلة التزم، وفاعلي في فعيلة حتم، وألحقوا معللا من عاريا من المثالين بما التأوليا، وتمموا ما كان كالطويلة، وهكذا ما كان كالجليلة، وهمز ذي مد ينال في النسب ما كان في تثنية له انتسب، وانصب لصدر جملة وصدر ما ركب مزا ولسان تمما، إضافة مبدوءة بابن أوب أو ما له التعريف بالثاني وجب، فيما سوى هذا انسبا للأول ما لم يخف لبس كعبد الأشهر، واجبر برد اللام ما منه حذف جوازا إن لم يكن رده ألف، في جمعي التصحيح أو في التثنية، وحق مجبور بهذه توفية، وبأخ أختا وبابن بنتا الحق ويونس أبا حذف التاء، ووصل ذي الهاء أجد بكل ما حرك تحريك بناء لازما، ووصلها بغير تحريك بنا أديم شذ في المدام استحسنا، وربما أعطي لفظ الوصل ما في الوقف نثرا وفشى منتظما. باب الإمالة. الألف المبدل من يا في طرف أمل كذا الواقع منه اليا خلف دون مزيد أو شذوذ وبما تليه التأنيث ملها عدما، وهكذا بدل عين الفعل إن يؤل إلى تلتو كماضي خفوض كذا تالي الياء والفصل اغتفر بحرف أو معها كديبها أدر، كذاك ما يليه كسر أو يلي تالي كسر أو سكون قد ولي كسرا، وفصل هكلا فصل يعد فجرهما كمن منه لم يصد، وحرف الاستعلاء يكف مظهرا من كسر أو ياء وكذا تكفرا، إن كان ما يكف بعد متصل أو بعد حرف أو بحرفين فصل، كذا إذا قدم ما لم ينكسر أو يسكن إثر الكسر كالمطوى عمر، وكف مستعل ورا ينكف بكسر راء غير واضحة بكسر را كغارمان لا أدفو غير واضحة عندي بكسر را كغارمان لا أدفو. طيب البيت رقم 909 بعد الحلقة أراه في المنظومة إن شاء الله. ولا تمل لسبب لم يتصل والكف قد يوجبه ما ينفصل، وقد أمال لتناسب بلا داع سواه كعمادا وتلا، ولا تمل ما لم ينل تمكنا دون سماع غيرها وغيرنا، والفتح قبل كسر راء في طرف أملك للأيسار ملتك فالكلف، كذا الذي تليه التأنيث في وقف إذا ما كان غير آلف. التصريف حرف وشبهه من الصرف بري وما سواهما بتصريف حري، وليس أدنى من ثلاثي يرى قابل تصريف سوى ما غيرا، ومنتهى اسم خمس تجردا وإن يزد فيه فما سبعا عدا، وغير آخر الثلاث استحوض واكسر وزد تسكين ثانيه تعم، وفعل أهمل والعكس يقل لقصدهم تخصيص فعل بفعل. وافتح وضم واكسر الثانية من فعل ثلاثي وزد نحو ضم، ومنتهاه أربع إن جردا وإن يزد فيه فما ستا عدا، مثل مجرد رباع فعلل وفعلل وفعلل وفعلل، ومع فعل فعلل وإن علا فمع فعلل حوى فعلل لا بسكون العين فمع فعلل حوى فعلل لا. فصل في زيادة همزة الوصل. بالوصل همز سابق لا يثبت إلا إذا ابتدي به كاستثبت، وهو لفعل الماض احتوى على أكثر من أربعة نحو جلا، والأمر والمصدر منه وكذا
وهو لفعل ماض احتوى على أكثر من 4 نحو جلا، والأمر والمصدر منه وكذا، أمر الثلاث كخش وامض وانفذا، وفي اسم اسم ابن من صامع، واثنين وامرئ وتأنيث تبع، وأيمن همز الكذا ويبدل مدا في الاستفهام أو يسهل. الإبدال: أحرف الإبدال هدأت موطيا، فأبدل الهمزة من واو ويا، آخر مثل ألف زيد، وفي فاعل ما أعل عين زقت في، والمد زيد ثالثا في الواحد، همزا يرى في مثل كالقلائد، كذاك ثاني لينين اكتنفا، مدا مفاعلا كجمع نيفا، مدا مفاعلا كجمع نيفا، وافتح ورد الهمزة فيما أعل، لاما وفي مثله راوة جعل، واوا وهمزا أول الواوين رد، في بدء غير شبه ووفي في بدء غير شبه ووفي الأسد، ومدا ابدل ثاني الهمزين من كلمات من يسكن كآثر وأتمن، إن يفتح إثر ضم أو فتح قلب، واوا وياء إثر كسر ينقلب. ذو الكسر مطلقا كذا وما يضم، واوا أصل ما لم يكن لفظا أتم، فذاك ياء مطلقا جاء ونحوه وجهين في ثانيه وياء اقلب آلفا كسرا تلا، أو ياء تصغير بواو ذفعلا، في آخر أو قبل التأنيث أو زيادتي فعلان ذا أيضا رأوا، في مصدر المعتل عينا والفعل منه صحيح غالبا نحو الحول، وجمع ذي عين أعل أو سكن، تحكم بذا الإعلال فيه حيث عن، وصححوا فعلات وفي فعل، وجهان والإعلال أولى كالحيل، والواو لا من بعد فتح ينقلب، كالمعطيان يرضيان ووجب إبدال واو بعد ضم من ألف، وياك موقن بذالها اعترف وياك موقن بذالها اعترف، ويكسر المضموم في جمع كما يقال هيم عند جمع أهيما، واو نسر الضم رد اليامتا، قل في لام فعل نوم قبل تاء، كتائبان من رماك مقدرة، كذا إذا كسبعان صيرة، وإن تكن عينا لفعل وصفا، فذاك بالوجهين عنهم يلفى. البيت 962 كتائبان من رمى كمقدرة، كذا إذا كسبعان صيرة. فصل: لساكن صحا قل التحريك من ذي لينات عين فعل كأب، ما لم يكن فعلا تعجب ولا كبيض أو أهوى بلا من عللا، ومثل فعل في ذا الإعلال اسم ضها مضارعا وفيه واسم، ومفعل صحيح كالمفعال، وألف الإفعال واستفعال، أذل ذا الإعلال والتلزم عوض، وحذفها بالنقل ربما عرض، وما لإفعال من الحذف ومن نقل فمفعول به أيضا قم، نحو مبيع ومصون وندر، تصحيح ذي الواو وفي ذي ليشتهر، وصحح المفعول من نحو عدا، وأعلل لم تتحر الأجودا، كذا وجهين ذا الفعول من ذي الواو لام جمع أو فرد يعن، وشاع نحو ني من في نوم، ونحو ني من شذوذه نمي. فصل: ذو اللين فأتى في افتعال أبدلا، وشذ في ذي الهمز نحو اتكلا، صات افتعال رد إثر مطبق، في الدان وازدد والذكر دالا بقي. فصل في الإعلال بالحذف: فأمر أو مضارع منك وعد،
احذف وفي كعيدة ذاك الطرد نعم. وحذف همز أفعل استمر في مضارع وبنيتي متصف. ظلت وظلت في ظللت استعملا وقرن في قرن وقرن نقلا. الإدغام. أول مثلين محركين في كلمات مدغم لا كمثل صفافي وذلل وكلل ولا بابي ولا كجسس ولا كخصص أبي ولا كهيلل وشذ في ألل ونحوه فكن بنقل فاقبل. وحال يفكك وادغم دون حذر كذاك نحو تتجلى واستتر. وما بتاءين ابتدي قد يقتصر فيه على تاك تبين العبر بضم النون كتبين العبر. وفك حيث مدغم فيه سكن لكونه بمضمر الرفع اقترن نحو حللت ما حللته وفي جزم جزم نحو حللت ما حللته وفي جزم وشبه الجزم تخيير كفي. وفك أفعل في التعجب التزم والتزم الإدغام أيضا في هلم. الخاتمة. وما بجمعه عنيت قد كمل نظما على جل المهمات اشتمل أحصى من الكافيات الخلاصة كما اقتضى غنى بلا خصاصة. فأحمد الله مصليا على محمد خير نبي أرسلا وآله الغر الكرام البررة وصحبه المنتخبين الخيارة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أشهد الله سبحانه وتعالى أني قد أجزتكم جميعا في منظومة ألفية ابن مالك في النحو والصرف لنظمها الإمام العلامة المرحوم بإذن الله محمد جمال الدين ابن مالك الجياني الطائي الأندلسي رحمه الله رحمة واسعة ونفعنا الله بعلومه في الدارين اللهم امين. وهذه المنظومه المباركه ارويها اجازه عن شيخنا الشيخ عمرو شيخون وان شاء الله عز وجل يعني نطبع الاجازات ونرسلها لكم لكن يعني ستصبرون علينا اياما وربما تكثر وربما تقل حتى انجز الشاطبيه واجعل الاجازات مره واحده الشاطبيه مع الألفية إن شاء الله. فربما يعني إن شاء الله أسبوعين أو ثلاثة إن شاء الله عز وجل. وأعتذر عن كثرة الأخطاء لأن النسخة التي أقرأ من اللابتوب والحروف يعني شوية بهتانة مش واضحة جدا. أما عن الألفية فأنا والله يعني اللهم لك الحمد درستها كاملة وكنت حتى أحفظها عن ظهر قلب لكن الحمد لله على كل حال قدر الله ما شاء فعل. إن شاء الله نرجع لها مرة ثانية ولعل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بها شرحا إما طالبا وإما معلما. المهم أن نستفيد إن شاء الله عز وجل. نكتفي بهذا القدر اليوم. موعدنا إن شاء الله الجمعة القادمة مع منظومة أخرى وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا ربنا يرضى عنك إن شاء الله. ربنا يبارك في عمرك.